والله حضرتك، يعني احنا عارفين الاطفال دي يعني هم اغلى حاجة في الدنيا دي يعني وكده، فطبعا الاب او الام ذات نفسها ما بتستحملش انه ابنها يعيط، او الاب يشوف ابنه يعيط لازم يشيله كده ويشوف يعني هو محتاج ايه بالظبط عشان يأدي الغرض ان هو يسكته، عشان العياط مضر زي ما انت عارف للاطفال وكده يعني. طب لو ابنك كل شويه عمال يعيط عشان محتاج حاجه معينه وانت مش في استطاعتك انك تجيبها له، بتعمل معاه ايه بقى؟ والله طبعا بتنسيه ازاي؟ والله لازم تدلعه كده مثلا، او تحاول انك انت تشيله كده، وانك انت لو في حاجه حاسس ان هو تعبان ولا اي حاجه انك انت تروح توديه للدكتور، يعني ممكن يكون سبب العياط ده او كده انه في حاجه تعباه عنده، مغص عنده اي حاجه كده يعني. تعمل معاه زي اي حد عادي. ابنك ده؟ اسمه ايه؟ سيف. عنده كام سنه؟ سنتين وشهرين. بيعيط قد ايه بقى في اليوم؟ هو بيعيط اما بكون عاوز الحاجه بس مش اكتر. والله لو ما قدرت اجيب له الحاجه دي بجيبها له، مش مقدرت بسيبه يعيط لحد ما يسكت مع نفسه. بتسيبه يعيط؟ ومامته ساعتها بتعمل ايه؟ سواء بتاخده في حضنها او سواء بتسيبه يعني كده. بتسيبوه يبكي كده؟ سواعي وسواعي بس مش دايما يعني على طول. والله بحاول ان انا اشيله، يعني بحاول ان انا ارضيه، بطبطب عليه ساعات، يعني ساعات برضه بقعد ادلعه. ده لو بيبكي لوحده كده. طب لو بيبكي بقى عشان عايز منك حاجه او دايما بقى يبكي؟ لا طبعا لازم اعملها له، وبحاول ان انا اعملها له. يعني ما بتلهوش في حاجه تانية؟ لا خالص استحاله. بتجيب له اللي هو عايزه؟ ده اكيد. يعني ما سبتوش قبل كده مره يعيط اليوم كله عشان حاجه معينه؟ لا بس مش اليوم كله يعني، يعني ممكن يعيط ساعه وتنسيه ساعه مثلا لحد ما اقدر اجيبها له، انما غير كده مش هعرف، اصلي ممكن برضو يبقى يطلب مني حاجه ما اقدرش اجيبها له في وقتها يعني. تفتكر البكا دوت ده فيهم ولا دوت عشان انت ما بتلبش له رغباته؟ لا بالعكس، ده طبيعه في الطفل طبيعه فيه ان هو يعيط، يعني طفل اصلي، طفل من حقه ان هو يعيط، اصلا مش كبير برضو ان هو يتناقش معاك.